Aslema, Marlon Alien, acteur, aventurier, passionné. Je fais beaucoup de sport, notamment les sensations fortes. Marlon, le snorkeling, le plongée, le paddle, je fais aussi des treks. Chose qui mène à dire, j'ai eu l'expérience et la chance de découvrir le littoral tunisien, le récif tunisien, ma femme a fait le modèle à envier même, sauf que femme a un petit pépin, Masri Yasr. Et on peut en déduire حاجتين اللي الوسخ هذا جاي منا احنا الصيف واللي يمشيوا معناها يزوروا البحر الكل وشويه زاده من الاوتر-mer معناها يجينا وسخ من برا. J'ai eu l'expérience de faire la côte نتاع بنزرت برقة à pied اللي عشت فيها برشا حاجات حلوين على الاخر وشفت فيها دي بيزاج نوتامون بيان سور مربوطين بالبحر وكل شيء اللي يفتقوا على الاخر، سوف فما برشا وسخ، دبابز، بلار، بلاستيك، ساشيات، سنادل، صبابط، كل شيء اللي هو حاجه ما عاد ما يقبلهاش. اللي نورمالمون احنا بيدنا نورمالمون اللي واحد كونت يفا بارتير اول حاجه يشريها قبل ما يكتو ساشي بوبيل تريفا ما فيها حتى شيء، تلم فيها الوسخ نتاعك ومن بعد تهزو معاك. هذه حاجه اللي احنا نجمو نعملوها ديجا. من بعد تقعد لو ترافاي نتاع السلطه المركزيه اللي غاديكا ونوتامون البلديه اللي تنجم زاده البوز معناها حاجه تظرف هكايا دي بتيت بين اوردور اللي ما يبداوش بعاد على بعضهم برشا. مش انا بدبوزه صغيره نضرب كيلومتر باش نمشي نلوح الدبوزه هذيك وينظفوا شويه البحورات. وماذا بيا زاد كان حتى ليتا تونيزيان يبرون زاد كيفاش نقولوها prend l'initiative et la force pour imposer على اللي جاينا من برا ما يلوحوش الديشي نتاعهم عندنا احنا، لخاطر فهم مشيت للبلايص اللي اناكسيسيبل بالحق اناكسيسيبل للتونسي معناها، مي تلقى فيهم مسخ اكثر من اللي فما على البحورات والشطوط نتاعنا. اللي بلايص كلهم حجر وروكايو وواحد اللي ما تو با بلونتي لا باراسول ولا باش تجي تعوم فيهم، مي تلقى فيهم مسخ اكثر من اللي فما في البحورات نتاعنا واللي هما جايين من الباتوات نتاعهم. من لي ريسيف تاعهم هما، من لي باتو نتاعهم هما، من اللي يلوحوه هما في البحر. اي سا سي دي ديشي كبار على الاخر دايرين دي ديشي دوزين معناها مش قبلي ودبوزه وكل شيء، نو حاجه انورم على الاخر اللي ليتا نتاعنا لازم يكون عنده لا فورس دو بروندر دي ديسبوزيتيف باش يوقفهم بلوز او موان عند حدهم. سينو فما دي زاموند ابايي معناها على خاطر اون بو با اكسبتي زاد باش يكون الوسخ الكل عندنا احنا. Voilà, en ce qui concerne le citoyen aussi, ça c'est un message que je veux passer للعباد اللي كيفي الكل المواطنين اللي موجودين هون، الكل العباد اللي تمشي للبحر الكل راهي ساشي بوبيل 100 فرانك ولا 150 فرانك ما تكلف حتى شيء، ما فيها باس بعد ما تاكل دلاعك وتبدل الكوش بتاع ولدك وتشرب دبوس الماء نتاعك ولا الكول ولا اللي هو تحطه في البوبيل، ومن بعد وانت في ثنيتك للكهرباء بيت تحطها فيها معناها حاجه سهله على الاخر، خاطر شطوط في العالم سيرتو اللي احنا بلادنا بلاد توريستيك، دونك على الاقل نعاونوا بعضنا. ومحلاها كي واحد يبدا قايم في الصباح ولا العشيه ولا اللي هو باش يمشي للبحر يبدا عارف روحه اللي هو ماشي بلاصه نظيفه على الاخر باش يتمتع، خاطر كي تتمتع انت وتوسخ اللي باش يجي بعدك مش باش يتمتع.